السلام عليكم خوتي وحبابي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. يلا وصلت اليوم، وصلت في الصباح هنا لكندا، وكان واحد ديكالاج ديال الوقت وهداك الشيء. دونك عرفتي جيت عيان ديال بصح ما ناعس والو، ما نعسنا والو. التسخسيخه كانت شويه في ليسكال وهداك الشيء، مي الحمد لله نعس شويه وفقنا دابا مرتاحين. دونك شنو بغيت نقول لكم، بغيت نعاود لكم على التجربه ديالي في السفر وهداك الشيء. حيت كاينين دابا اصلا الناس بزاف اللي حاصلين في المغرب، وكاينين عائلات بزاف بحال انا. دابا الاكسبيريونس ديالي اللي جيت كانوا معايا عائلات، كانوا معايا عائلات مع وليداتهم، اللي تعذبوا تا هما صراحه، عندهم ثقل وعندهم الوليدات صغار وعندهم شحال من حاجه. هادشي اللي بغيت نقول لكم، وبغيت نعاود لكم على الاكسبيريونس ديالي انا ديال كازا لشبونه مونريال. دونك اول حاجه درنا لو تيست بي سي ار في كازا. كدير اما لونتيجينيك اما لو بي سي ار. لونتيجينيك على حساب 48 ساعه، والبي سي ار 72 ساعه. هذا هو الفرق. الا كنتي غدير ليزبون، انا كنعاود على الاكسبيريونس ديال ليزبون، شي حاجه اخرى ما عارفاش. حيت انا قبل ما نمشي شفت، دخلت الكونسولا وشفت شنو كيطلبوا في البرتغال وهداك الشيء. لونتيجينيك 48 ساعه، والبي سي ار 72 ساعه. دونك مشينا، كان عندي الفول مع الخمسه قسمين. مشيت انا بكري، ومزيان ملي مشيت بكري كنت تما مع 11 في المطار. دونك بقينا كنتسناو لونجسترومون ديال لي باكاج وهداك الشيء، حيت كاينين بزاف بنادم اللي وقعوا لي كيقول لك كاين اللي خدا الباكاج ديالو في لشبون، كاين اللي كيقول لك غادي يمشي لمونريال نيشان. كاين تخربيق بزاف. من الاحسن في هاد الوقيته هادي ديال الكوفيد بنادم يمشي بكري للمطار. انا مشيت باش شديت بلاصتي في لونجسترومون، حيت ضربت ديك الوحده ونص بحال هكاك، ولا واحد الصف كبير. حفظ الله بعدا كنت انا كنت انا هو الاول. صافي تسنينا لونجسترومون، هذاك الشيء داز بخير. سولت داك لو سيوارد اللي كيكون تما ديال لونجسترومون، قلت له واش الباكاج ديالي غادي يمشي نيشان، حيت كاين بزاف اللي كيطرحوا التساؤل، كيقول لك واش غادي يمشي ليا، واش هادي. غتسوليه تما، غتقول لي واش غادي يمشي ولا ما غاديش يمشي. المهم انا قال لي غادي يمشي نيشان لمونريال. ومع ذلك بقينا كان فهمتي ما متاكدينش. المهم درنا لونجسترومون، من بعد مشينا درنا لومباركمون ديالنا، ركبنا في الطياره وصلنا لشبون. اما كتعمر واحد الفورمولير اون لين، ولا حتى الطياره كيعطيوك ورقه وتعمرها. هذاك الشيء ساهل، كتعمر السميه ديالك، الايميل ديالك، منين هادي هذاك لادريس وداك الشيء اللي غيقول لك فين غادي لشبون، بلا ما تعمرو، حيت انت غير ترانزيت، ماشي غادي تسكن في لشبون. انا كان عندي ليسكال ديال 15 ساعه اونس تقريبا. دونك وصلنا لليزبون، مع كنخرجوا من سميتو كيوصلنا داك البوس ديالهم. اون فوا كطلع للمطار، كاين الناس اللي كيخرجوا، اللي كيكونوا جايين معاك، اللي صحاب البرتغال كيخرجوا لصحاب الديوانه، كيدوروا الديوانه وداك الشيء. انت على علاقه غادي تكمل النيشان، غطلع مع واحد الدروج، غتخلي هذوك ديال الديوانه على اليسار، غيبان لك اون فاس كاين واحد الدروج، غطلع معاهم. غادي تلقى لو لابو سين لاب تما، راه في لازون ما يقول ما خارج ما والو، كاين تما. صافي كتمشي كدير لو تيست ديالك، كيكون ثقيل هذاك الشيء. باش نقول لكم الصراحه، الشيء بعدا انا بنادم اللي كيدير 4 سوايع. بالنسبه لي انا سي ان بو ريسك، شويه فيها الريسك، حيت كتمشي كل واحد تقريبا كياخذ ثلث ساعه مع هذاك اللي كيبقى يدوي معاك، ثلث ساعه ربع ساعه، فهمتي. انا مشينا، وحنا كنا غير بوحدنا، حيت وصلنا في لو فول ديال الليل، وصلنا ديال العشيه زعما. صافي بقينا كنتسناو داكشي معطال بزاف وثقيل، والناس مساكن جايين مسخسخين، ووليداتهم والباكاج وشحال من حاجه. المهم كدوز كيديروا لك لو تيست. كاين لو تيست، شوف 85 اورو راه ما كايناش، ولا دابا داير 115 اورو. هذاك ديال 85 ديال 10 سوايع ب 115 اورو. هو كاين فلوسي 85، ومن انا خلصت بار اون لين، ومن تما قال لي راه غتزيدني 30 اورو ديال لي طاكس. هذا ديال 10 سوايع. من الاحسن ديرو، حيت عندكم لارجومون دو طون. الا كنتو باغيين ديرو، كاين الناس اللي عندهم 4 سوايع ديال لاسكال يقدروا يديروا الاخر، غير هو يشوفوا الوقت ديالهم واش غادي يكفيهم ولا لا. المهم انا كنعاود على الاكسبيريونس ديالي. صافي درنا لو تيست. صافي قلنا الغد ليه مع 6 الصباح راه غادي يكون عندكم لا ريبونس.
دونك فين كاين سين هذاك اللابو كتبقى غادي تو دروا حتى لو كوان، كاينين بحال واحد الناموسيات بحال الباياسيات تما فين كينعسوا الناس. راه الا تسول غتلقى واحد لا فامي ديال واحد الكوبل، واحد البنيه صغيره تما مساكن ايزولي تما في واحد اللاصه، مساكن مسخسخين. كنتمناو لهم ان شاء الله الخير ويتشافاو ان شاء الله. راه كدوزو عليهم، المهم كتشكاو تما كتبقاو ناعسين. و الا كاين شي واحد خصو يريكوبيري الباكاج، خصو يخرج يريكوبيري ديك الساعه، حيت الباكاج ديالو غيبقى يدور. بحال واحد السيده كانت معايا، خرجات مع وصلنا دارت لو تيست، خرجات وما تقدريش ترجعي للترونزيت، ولا خرجتي برا ما كاين لا ناموسيات، ما كاين لا هادي الكراسه كتلقاهم عامرين. دونك مسكينه بقات غفلات تما، قالت لي حتى للصباح عاد لقيت كرسي وهداك الشيء. المهم انا ما نعستش كاع، تكيت بقيت متكي نعس شي ساعه تقريبا بحال هكاك مي با صافي ونضت. ايوا من كتضرب الخمسة ونص ستة الصباح خصك تخرج لبرا. ايوا ملي كتخرج لبرا كيبداو يقول لك لا البوليس هادي. دونك كاين واحد تما خدامين راه كيكونوا لابسين توركوا ديال الهيلب ديال المساعده. كتجي كتقول لها شنو هي السيتوياسيون ديالك، هادي كتبدا كتصور لك لي باسبور ديالك، كتصورهم وكتصيفطهم لصحاب اير فرونس. ملي كيحلوا مع ديك 6 ونص كيحلوا هما صافي، وكيبداو كتجي عندكم وحده من لا كومباني، كتجي لعندكم تما كدير لكم لونجسترومون ديالكم، كتعطيكم البوردينغ باس ديالكم، كتوريوها الباكاج التيكي ديال الباكاج باش تقول لكم واش صافي سي اوكي وهداك الشيء صافي. انا عرفتي وقع لي واحد المشكل بان كلشي وصلوا لو تيست الا انا بوحدي ما وصلنيش. وليت كان هادي وضربت السبعة وربع وباقي ما وصلنيش. مشيت عندهم المره الاولى، الا وقع لشي واحد بحالي راه مع الستة هما كيحلوا، راه واخا ما يبانوش لك جالسين فين غديروا لو تيست، راه كاين في هذاك البيت الصغير راه كاينين لداخل، غتمشي غتدق عليهم غتقول لهم اي didn't receive my test. مشيت عندها قالت لي سير واحد 15 مينوت، هادشي راه مشيت عندها مع الستة، قالت لي راه واحد 15 مينوت وهادي راه غادي يوصلك. مشيت انا درت ساعه ما وصلنيش، دونك مشيت رجعت عندها قالت لي ما وصلكش، بقات كتعيط هادي اللابو السونتر ديالهم هادي. قالت لي قلبت لها ما وصلنيش، وجيت امبريمي لي لو تيست ديالي، مشات دخلت شي حاجه امبريمات لي لو تيست. المهم هذا غير باش نقول لكم الا وقع شي واحد شي حاجه بحال هكاك سيروا عندهم دقوا عليهم راه غتخرج عندكم صافي. اون فوا كتاخذوا البوردينغ باس كدوزوا لا دوان، كيقولوا لكم الكيت ديالكم صافي، كتمشيو كتركبوا، كتسناو لومباركمون كتركبوا صافي. اون فوا كتوصلوا لهنا كاينين الناس اللي عارفين ديجا، راه عارفين دابا الناس باغيين غير يعرفوا غير لو فواياج كيفاش غادي يدير كيفاش داير. صافي. اش بغيت نقول لكم عاوتاني، والناس دابا غادي ندوز ليطاب الاخرى ديال كندا. راه اون فوا قبل ما دير البوردينغ باس خصك تعمر اريف كان، بعدا ديال الاريف كان خصك تعمرها. غير اون فوا يخرج لك لو تيست خصك تعمر اريف كان صافي. اون فوا كتعمرو كتمشي دير لومباركمون ديالك صافي، كتمشيو كتوصلوا ان شاء الله لكندا. اون فوا كتوصلوا كتخرجوا من الباب، غير كتخرجوا كتلقاو واحد دو زاجون ولا سميتو كيعيطوا اريف كان باس جو بونس. كتوريو هذاك لو كود ديال اريف كان ديالكم. اون فوا كتوريوه ليه صافي كيقول لكم سيروا نزلوا، كيبان لكم واحد لي بورن لتحت، كتمشيو تعمروا داكشي دي كيسيونير وداكشي كيخرج لكم واحد لو تيكي. اون فوا كيخرج لكم كتمشيو عند صحاب لي زاجون ديال البوليس وداكشي، كتعطيو الباسبور هادي كيسولك، كيقول لك اين بيرو ديال ليميغراسيون غتمشيو واش ال1 ولا 2 ولا 3. الحمد لله انا حيت شفت في لي جروب وداكشي كيقول لك راه كيتعطلوا، مي الحمد لله انا خدا ليا 15 مينوت حيت لقيتو شويه خاوي. ابخي كتمشي ليميغراسيون، كتدخل ليميغراسيون كتعطيهم الوريقات ديالك، الا كنتي جاي خدمه كتعطيهم لا ليتر ديال الكونطرا، كتعطيهم السي ا كيو ديالك، كتعطيهم الليميت ديالك صافي، كتعطيهم لو باسبور صافي. كيقول لك سير تسنانا. كتجلس اون فاس معاها كتبقى هي تعمر لك سميتو، كتوجد لك لو بيرمي ديالك ولا شوف صافي. اون فوا كتجي كتقدر تسولك دي كيسيون بياج بحال انا تا خرجت لي لو بيرمي قالت لي ها هي راه درت لك لادريس درت لك هادي، قالت لي سميت لو ريستورون ديالك، وانا نقول لها السميه ديال لو ريستورون ديالي
زعما واش انا بصح عارف هاد لو ريستورون ولا غير جايبيني هكاك ولا فهمتي. هذا لو كا ديالي. صافي اون فوا كتخرج لكم لو بيرمي ديالكم كتمشيو تريكيبيرو لو باغاج ديالكم. ابخي لو باغاج عاوتاني كاين هذيك الورقه ديال لي بورن كتعطيها لكم. كدير لكم الا ما كنتوش فاكسيني كدير لكم بحال ستيكر خضر بانك غدوز الكارونتين. كتمشي من مورا ليميغراسيون تاخذ الباكاج ديالك. من مورا الباكاج ديالك كتكون خارج عاوتاني كاينين دو زاجون كيقول لك عطيني هذيك الورقه ديال داك لي بورن. هذيك الورقه ديال لي بورن نديرو معها اتونسيون لا تخضروها. صافي كتعطيوها لهم كتخرجوا من تما. كتكون وحده عاوتاني كتقول لك واش فاكسيني نو فاكسيني ماشي كتقول لك فاكسيني ولا نو فاكسيني. كتشوف لو باسبور ديالك على حساب لا كولور اللي فيه. الا كانت خضراء راه كتقول لك دور فين غدير التيست. كتمشي عند واحد السيد تما ولا السيده ولا اللي واحد كيبقى يعمر لي لي زانفورماسيون ديالك السكنه هادي. ابخي كتمشي كيديروا لك لو تيست كيعطيوك مور لو تيست لو كيت ديالك. صافي كتخرج من المطار. دونك كنتمنى نكون فتكم بهاد لا فيديو. ولا كانت شي حاجه ديروا لي دي كومونتير ولا شي حاجه اللي نقدر نجاوبكم. مرحبا مرحبا والف مرحبا. هذه الاكسبيريونس ديالي وان شاء الله غادي يكونوا دي فيديو اخرين كيفاش نقدر نساعدكم. نساعد كيفاش تقدر فين تقلب على لي سيت فين شحال من حاجه. ان شاء الله غادي يكونوا دي فيديو غير نستابيليزاو شويه ان شاء الله. يلا خليتكم على خير والسلام عليكم.